يا لطيف. اخ على القلب. لك انت شلون فتي والباب مسكر؟ انا ما بسكر باب بوشي. وينه جميل يا جميل؟ اخ انا جميل. شو؟ ايوه هنيك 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 جميل هنيك. اي ابوك يا طاطا ابوك. راشد تنزل انت ومروان تشتري لي كل بطاقات المباراة، ما بدي حدا يحضر. هذا انت؟ كونك يا درصانة فتل مخي وانا عم لوب عليكي. انا ولا انت؟ انا؟ رحت تجوزت ودفنت حالك بالحزن. لا لا، هذا الحكي بهز البدن. ها شوف شلون عم ينهز بدني، لساته عم ينهز بدني. هذا اللي صار. المهم المهم يعني انت موافقة؟ شوف جميل، انت بتعرف قديش غالي علي. لك ايه يعني موافقة؟ طبعا مو موافقة، أنا كل شيء فيه شوارب، بيشتغلوا عندي سكرتيرية. لك يخرب بيتك شو مخك سميك، تنحى هيك، لك هي حجة مشان تضلي عندي هون بالمكتب. قولي على بعضي. مشان مرتك؟ مرتي؟ ايه ايه مشان مرتي، يعني مو حلوة، مو حلوة الشغلة تصير هيك عينك كنت عينك. وقديش بتعطيني؟ أعطيكي؟ شو بدي أعطيكي؟ ما بعرف، تنعطي لطشة، شو بدي أعطيكي؟ حتى الرقم اللي بدك إياه وأنا موافق عليه. اشتري لي كازينو. كازينو؟ ايه بشتري لك كازينو، ليش ما اشتري لك؟ بكره بنزل انا وياك بنشتري كازينو، بس شو لونه؟ ما عم بكذب عليكم، ما لقيت لكم الا هالباب انفتح لحاله وفاتت هي عم تطقطق وتعمل هيك. شو جاي تعمل هون؟ انا ما كنت عم بتنصت، بس يمكن ها جاي تشتغل بدل محروس. شو تشتغل محل محروس؟ الشغلة فلتانه؟ ومنين رح اجيبها؟ لسه محروس ما صار له ساعة رايح. انا ما كنت عم بتنصت، لما كان عم يخبرها بالتليفون، بس لما اجت سمعت طقطقة وكهكهه وبعدين سكتوا. سكتوا؟ يعني بيعرفها؟ لك مين ما بيعرفها من الرجال؟ هي بيحطوا هون صورتها بالجرايد، مرة بيحطوها عاملة هيك ومرة بيحطوها عاملة هيك، أنا عملت لي هيك وحدة حموت كنت. حلو، هذا اللي كان ناقصنا. بثينة لا تسكتي له، هي مثل السوس، بس فاتت على الشركة بتخربها. هلا فرجي، روحي روحي. لك شو ترجي ما ترجي؟ جيب لي بسط هالقدري، شو عم تجيب لي مشاكل؟ هلا بيقول عني فساد. فساد؟ فساد انت ولا؟ ابو كيروز مو فساد، بس انت اللي نفسك دنيا، جايب لي وحده المامة. شو جميل؟ بثينة الله يرضى عليكي، يعني غزالة بتمثلني أنا شخصيًا، واللي بيهيننا كأنه عم يهني إلي. وأنا كمان. جميل، من امتى غزالة صار لك كل هالاحترام؟ يجيبك يا طولة البال. غزالة هون على راس عملها، ما بصير حدا يحكي مع بنوب. شوف جميل، يا أنا يا غزالة هون. هون غزالة، أنت بالبيت، ومن هون ورايح هذا مكان عمل، ما بدي حدا يجي عليه من البيت، مفهوم ولا لا؟ امشي كوثر، بعدين بنحكي. شو امشي؟ ما بطلع من هون قبل ما تطلع غزالة. وليه؟ انت مو مرته لبياع البطيخ؟ تعالي اقول لك حبيبتي، تعالي. شوفي حبيبتي، انا ما بسمح لك نهائيا تتدخلي بخصوصياتي، بدك تتمرجلي لا تمرجلي علي، روحي تمرجلي على جوزك ابو الشبريه بياع البطيخ، عرفتي شلون؟ لانه ما بتسترجي تفتحي تمك قدامه، يا حبيبتي انقلعي. شلون؟ ان شاء الله كل يوم بدي اسمع هالموال. لا، من بكره رح اكتب لائحة هون، ممنوع الدخول لمن ليس له عمل وله عمل، واي واحد بده يدخل من الشقة على المكتب لهون بدي اكسر رجله حتى لو كنت انا. ولا شو عم تعمل انت هون؟ ما بدكم قهوة؟ لا ما بدنا قهوة احي. لا جميل بدنا قهوة. شفت بدها قهوة. روح اعمل لنا اثنين قهوة، بس وينك؟ يا ويلك، يا ويلك إذا بسمع منك نتريات كلمة هيك ولا هيك، أنت بتعرف شو بساوي فيك ها؟ مثل محروس عصعو. خرطوش بردكم أنا.